شوفي المسبح اللي انا جايبه. بابا. تشوفون؟ بابا. ها شوفي لو نعبيه يصير مويه هنا وانتم توقفون. بابا شوف شوف. ها ما يدري لا. ايه تشوفين في ظل بعد صح؟ تشوفون الظل؟ ما شاء الله هذا مسبح على شكل قلعة. ها في دريشة. ما شاء الله. بابا في دريشة. في دريشة ها؟ شوفي نبي نشغل الحين الدينامو. وعليكم. ليش تخافين انتي؟ يا خوافة يا لولو. عشان نحط على راسي. لا ما حط على راسك يا حبيبتي. تعالي هنا حبيبتي، لا ما حط على راسك. أنا خايفة. انتي خايفة منه؟ أوه، شوفوا جت توتو مع الجوال، لا رجع الجوال. متحمسة. يلا يلا تعالي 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 توتو. حطها هنا. ندخل توتو في المسبح، يلا روحي روحي توتو. شوفوا ما شاء الله جالسين نعبي المسبح. ها احطك في المسبح. حطي حطي لي لولو لا يطلع، امسكيه امسكي لي امسكي لي. يلا الحين نحط، حطيه حطيه امسكيه. خوافه لولو. هوبا تشوفون توتو استانست والله. توتو ما شاء الله احسن من لولو بالمسبح. تشوفون؟ والله ما شاء الله شكل القلعة هذا حلو. شوفوا شوفوا كيف في دريشة ما شاء الله ظل. يلا عاد خلاص الحين بطفي الحين الدينامو، اصبروا. شوفوا نطفي الدينامو اول بعدين نطفي. عب عب ها لا خلاص. شوفوا ايه شوفوا هذه واقفة. اجلسي توتو توتو اجلسي اجلسي. ايوه اجلسي خايفة. لا حلو صح المسبح صح؟ قايل لك انا هذا حلو مرة ما شاء الله. تشوفون؟ اجلسي توتو اجلسي حبيبتي. ها شوفوا شوفوا وش هذه؟ واحنا نحط فيها وردة صغيرة. تحطون فيها وردة صغيرة؟ ايه نفاخ. اها ما شاء الله. شوفوا كيف ما شاء الله. لا ترشين علي انتي. لولو ما شاء الله مسترخية. شوفوا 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 لولو. توتو توتو اجلسي اجلسي اجلسي، بخليها تجلس غصب. اوبا لا لا انتبهي انتبهي تطيحين اختك. ما شاء الله شوفوا مرة مستانسات ما شاء الله. ها. لا تشربين، ايه لا تشربين. اللي وسخ. ايه اللي وسخ لا تشربين منه. إيه انتبهي تشربين منه، الماء وسخ بس اسبحوا فيه بس. واو يا سلام تشوفون كيف؟ وشي؟ شوفوا ها جالسين يسبحون ومستانسات ما شاء الله. لا يا لولو لا تسوين كذا. با مستانسة هذه. أحلى لا فيه إن فيه يعني ما شاء الله مظللة. تشوفون؟ شوفوا كيف يعني عشان الشمس. شوفوا كيف صد الشمس. ها ها إيه هذا مو بزين خلاص، هذا خليناه ما شاء الله زبالة. تعالي تعالي انتبهي لأختك. ها خلاص يا حبيبتي انتي. Bye وين bye؟ Bye. تقول لي bye توتو bye. شوفوا شوفوا ما تصدق تبي نخليها لحالها. بابا بابا نسبح كله. تسبحون كله؟ خلاص نبي نسبح، حتى انا بسبح معاكم الحين. لا ما تبين اسبح معاكم؟ خلاص طيب ما اسبح معاكم خلاص. لا طيب خلاص اسبح معاكم بعد شوي. صح توتو؟ هذه فلتها مرة ما شاء الله. بسم الله. بعد الفلة خلاص بخليكم تسبحون الى العصر تقريبا الساعة الحين 11 الظهر. كيف المسبح حلو؟ سمك سمك؟ ايه سمك ولا سمك ولا؟ لا سمك بنات. سمك ولا؟ عشان اللون blue. لون blue حقنا. صح عليك اللون. لون blue حق ال blue توت لون حق. صح عليك ما شاء الله تبارك الله. هذه ما شاء الله مستانسة. توتو مشينا يلا مشينا توتو مشينا. يلا مشينا داخل. خلاص خلاص خلاص. بابا. تبين ندخل داخل؟ لا. انت قلتي ايه اول شيء. يلا توتو مشينا. تبكي، ما تقول لا، على طول تبكي. بابا يتحرك. ايه تحرك. انتبهي. والله ما شاء الله شكله حلو مرة، صراحة عجبني والله، ما توقعته زي كذا صراحة. يعني على الشمس شوفوا كيف توتو ما شاء الله في الظل، لولو بعد في الظل. شوفها. يلا لا لا ترشين علي يا حبيبتي. بعدين يخلص. ايه شوفوا ما شاء الله كيف، يعني رهيب ما شاء الله، حتى يعني مو بطويل مرة. شوفوا توتو جالسة. توتو يلا مشينا. لا لا خلاص يلا انت مشينا لولو. لا لا لا. تلعبون؟ خلاص يلا لعبوا. يلا يلا تعالي تعالي. لا لا خلاص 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 خلاص. عبيطة توتو. توتو. اها توتو شوفي درشتين بعد. لا يا لولو ترشين علي. ما شاء الله علي والله مسبح ما شاء الله رايق مرة. شوفوا جالسة تشرب ماء. وش اللي عليك هذا يا توتو؟ تشوفون؟ تعالي تعالي تعالي. حاطة ما شاء الله الروج على خدك. شوفوا هذا مكانها، إذا استحت تجي هنا. ها نبي نروح أنا وتوتو الحين، صح توتو؟ شوفوا وش جايب لكم. بابا وش تتوقعون داخل السيارة؟ حلاوة. حلاوة صح؟ قلت لك أنا قبل شوي صح؟ علمتها في حلاوة. خلاص يلا افتحي عادي، بس انتبهي لأختك. ها خلاص عطي أختك واحد. إيه والله شوفوا شكل الحلاوة هذا حلو. دقيقة خلينا نشوف، خلينا نشوف الشكل. شوفوا شوفوا كيف سيارة داخلها حلاوة. وش لا. خلاص حبيبتي شوفوا لولا تلعب بالسيارة. بابا بابا افتح لي. يلا افتح لك يلا. يلا نفتح توتو من هنا، تشوفون مع الشنطة نفتح لها. يلا ها هوبا فكيناها، تشوفون كذا ها داخل حلاوة الحين. تشوفين لولو؟ شوفي ها تشوفين؟ شوفي توتو، شوفي حلاوة، شوفي هي حلاوة. انتبهي ها. ايه انتبهوا انتم. اوه خلاص انتبهي انتبهي عليك خلاص. خلاص يلا اعطيها. شوف شكل الحلاوة صغيرة صغيرة. شوف شوف توكلها. عضت يدك. شوفوا خذت حقت لولو، اعطي لولو. شوفوا تبكي تقول ما راح اعطيها. تعالي يا حرامية اعطي لولو. توتو اعطي لولو. شوفوا ما تبي تعطيها، تشوفون تشوفون جلست. اعطيها حرام عليك اختك. شوفوا لولو حرام زعلانة. لولو الحين انا اجيب لك احسن منه. ها خلاص ما راح اعطيك انا. تعالي تعالي اعطي اختك. تبين اجيب لك حلاوة؟ شوفي بجيب لك كندي، تذكرينه؟ ياي مو بلك التوتو، مو قصدي التوتو اللولو. تشوفونها عطتها يوم سمعت بالكندي. لا يا بابا. شوفوا وش جبت لكم، هذا الكندي. لا لا بابا وش تبغين؟ خذي واحد. ها ايش تبين؟ تبين هذا؟ طيب وانا اعطيني توتو حرام. شاطرة حبيبتي توتو. أنا يعني هذا معها. ايه بس هذا احسن صح؟ هذا قوي مرة اسمع. شو تسوين انتي؟ لا اكلت 3 حبات بفمها حلاوة. خلاص يا توتو اعطيني اللي بفمك. وش احطها هنا؟ خلاص خليني نفك حق توتو بعدين احطها لك هنا. شوفوا انت بتحطها وين بتحطينها انت؟ فوق؟ ليش تحطينها فوق؟ عشان ماما؟ طيب اوه انفك حلاوة توتو طاح. امسكي. اي والله يا ولنا من ماما فكيتها وانكب. بجمع. اسكتي خلينا نجمع قبل ماما تدري. تعالي يلا يلا.